بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول जान लो कि अल्लाह के रसूल तुम्हारे अंदर मौजूद है। सुभान अल्लाह। لو نطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم واعلموا أن فيكم رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم
मोबाइल से कर। ولكن الله حبب إليكم الإيمان فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله नहीं आगे जाकर आपकी मेहरबानी हमने आगे भी पढ़ा इंशाअल्लाह थोड़ी देर बाद दुरूद सलाम असाडे कारी साहब ने 5 मिनट वाले हिस्से में अहम गाल